الزمالك ركب الزحليقه بفعل اكتر من فاعل، فاعل على الدكه وفاعل من جوه الملعب وفاعل قاعد في بيتهم على التليفون. المفعول به دايما في القصه دي هو الجمهور الغلبان اللي بيشيل غلطات كل دول. الزمالك نازل بنيه الفوز لان على الورق عشان تدخل في المنافسه لازم تكسب المؤجلات فتح كلام وبعدين نتفاهم في الباقي بقى. في مباراة من 65 دقيقة المقصة بقيادة جهاد جريشة بيفوز على الزمالك وبيطلعوا بره المنافسة على الدوري بشكل نهائي، خروج بلا عودة، واعتبروا ده وعد. الزمالك بيبدأ اللقاء بجنش لحراسة المرمى، علي جبر واسلام قلبين دفاع، على يمينهم اسامة ابراهيم وعلى شمالهم حسني فتحي. 2 ديفندرات طارق حامد ومعروف يوسف، قصادهم وينج يمين مصطفى فتحي وايمن حفني حر تحت باسم وستانلي اللي ما تعرفلوش مركز في الملعب، وينج شمال ولا راس حربه تاني، وده بفعل الفاعل اللي على الدكه. شوط اول بيبدا بضغط عالي بطول الملعب من لعيبه الزمالك بنيه الفوز، وفعلا بينجحوا في تغليط مدافعين المقصه وحارس مرماهم اكتر من مره، وضاعت الفرص واحده ورا الثانيه بغرابه شديده، وكل ما فرصه تضيع مدافعين المقصه وحارس مرماهم بكرم اخلاقهم يهادوا الزمالك بواحده ثانيه، ولاعيبه الزمالك تعلي عليهم وبيرفضوا كل الهدايا رغم تالق مصطفى فتحي اللي الشوط الاول المفروض يتكتب باسمه. والطبيعي في الكرة عموما ومع الزمالك خصوصا لما بتضيع بالشكل المفزع ده لازم تتلزق جون مالوش 500 لازمه. جون هو الجريمه الكرويه الكامله، هجمه من ناحيه اليمين، مصطفى فتحي منزلش يساعد اسامه ابراهيم اللي احمد الشيخ كلفته وعدى منه، اتلعبت عرضيه جنش طلعها في القلب بدل ما يطلعها على الجنب، لقت حسين الشحات اللي جاي مرتاح، مع ان المفروض في الحته دي نلاقي طارق ومعروف قافلين الدنيا ونلاقي معاه ستانلي اللي حسين اصلا بيلعب عليه مان. كل المفروضات دي كانت خيال علمي، فالطبيعي حصل ولبست الكرة في الجون، جون يتحمله كل اللي جت اساميهم في القصه الحزينه دي. عموما الشوط الاول الزمالك كان احسن وضاغط وضيع فرص، لكن في الحقيقه الفرص دي كلها غلطات دفاعيه فضيحه من دفاع المقصه وحارس مرماهم، لكن مفيش تحركات تقول ان في كلمه متقاله او جمله متمرنين عليها. وكالعاده محمد حلمي مش من المدربين اللي بيقروا الماتش اول شوط ويعملوا بين الشوطين تغيير يغيروا بيه شكل الماتش ويقلبوه، لا كالعاده بيستنى تلت ساعه لما يبدا يغير. بس في الشوط الثاني على ما بدا يغير كان الماتش انتهى اكلينيكيا في الدقيقه 65 بفعل الفاعل اللي جوه الملعب بجريمه كونيه كرويه كامله متكامله. كرة بالعرض بيطير احمد سامي فشر اجدها حارس مرمى وبيطلع الكرة بايده مع سبق الاصرار والترصد بلانتي ومحضر في الاسم. احمد سامي لابس جوانتي اسود مبروز ايده، وجهاد جريشه في زاويه تسمح له يشوف كل حاجه، وفي مساعد واقف وبرده زاويته زي الفل. يعني شوف الصدف يا مؤمن، لعيب لابس جوانتي وطار جابوا الكوره وحكم شايف ومساعد شايف وقميص ب6 زراير وزديري وكرافته مربوطه وجاكيته مقفوله وبرده ما حسبش حاجه. لكن الطف كلمه بتتقال في الاحوال اللي زي دي ان الاخطاء التحكيميه جزء من متعه كره القدم. يا اخي ملعون ابو دي متعه. طبعا بعد حاله العمل لصابه حكم مصر الاول ومساعده لعيبه الزمالك طلعت بره الماتش تماما وخلص الكلام الفني واتفركشت الدنيا، وكان مستحيل ان اللعيبه ترجع لجو الماتش تاني، ومفيش حاجه تانيه تتقال لاخر الماتش غير الشو اللي عمله الفاعل الثالث اللي قاعد في بيتهم على التليفون بسحب الفريق في الوقت الضايع على ضربه جزاء ما اتحسبتش من نص ساعه، وطلع لعيبه الزمالك لمده دقيقتين وفوجئنا برجوعهم تاني للملعب. طيب طلعوا ليه ورجعوا ليه؟ يعني اللي حصل ده نسميه ايه؟ ملهاش غير اسم واحد، فريق الزمالك مقموص.